السلام خويا، لاباس عليك؟ الله يخليك، ديما ضاحكه. الله يعطيك الخير. والله ما كنت كاع كنقول يعني غادي ممكن نطلع معاك. عرفتي شحال وانا كنصيفط لك، انا صيفط. مرحبا، على الراس والعين اختي، شرف ليا، شرف ليا. الله يخليك، بارك الله فيك. بخير؟ الحمد لله، بارك الله فيك. المهم. الله يحفظك اختي، الله ينورك. ها. كنت كندير ال flan للسحور وداخله عندك، قبل عليا قلت مرونه. الله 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 الله. ال flan من ما داخل الشكلاط ولا ديال ال vanille ولا؟ ديال ال fraise. ال fraise، اييه، في الصحة والراحه. الله يعطيك الخير الفقيه، الله يخطيك، بارك الله كلشي فيك، هنا شكرا كيقول لك بزاف. كلشي هاد الناس هنا كيقول لك مقبوله، ظريفه، هاد السيدة الله يعمرها دار، اش درتي لهم؟ الله يعطيك الخير، الله يخطيك، بارك الله سماك فيك. الله اختي، سماك الله. سعاد. سعاد، شحال في عمرك اختي سعاد؟ 39. اش من عام زدتي؟ انا زايدة في 82، ولكن عندي واحد ال décalage كان الوالد بدل، المهم حال مدنيه، عندي 39. بالله، واخا هو ما عندك حتى بليه بعدا، الحمد لله. لا، الله يستر، الله ينجينا. الحمد لله. كتصلي شوية اختي سعاد؟ نصليو ملي كانت عندي 11 عام، علمنا الوالد الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار، ملي كانت عندي 11 عام، الحمد لله وانا كنصلي. الله يرحمه رحمه واسعه، الله يرحمه رحمه واسعه. واخا، انت ما عمرك ما تزوجتي اختي سعاد؟ هاي كي تزوجت. فهي تزوجتي، عندك شي وليدات سي عز الدين؟ شكرا. عندي وليدات، اه عندي. شحال د وليدات؟ عندي جوج. جويجات، الله يصلحهم ليك. امين، الله يعطيك وهذا الخير. السيد اللي بغيتي تزوجي به، شحال يكون في عمره ما بينه وبين؟ يكون قدي، بحالي. 39 عام نيشان لما 40. كنت 40. 39 حتى 40. 41. أكثر. ماشي مشكل، يعني بغينا نكون بحال قدي من الفوق. يعني من 39 لفوق نخليهم مفتوحه. اه. واخا. الله واخا. يخير. معنا الاخت سعاد، 39 سنه، مزوجه مطلقه وعندها جوج ديال الوليدات، ما عندها حتى بليه، كتصلي الحمد لله. ماشي مطلقه. وبغات شي ولد. فقيه. ماشي مطلقه، متوفي لي الراجل الله يرحمه ويوسع عليه، ما مطلقاش، راجلي توفى. اه، ارمله. اه. الله يرحمه، الله يرحمه رحمه واسعه. واخا، ناس حاملين مطلقه، ما رديش البال، واخا. لا. وبغات شي لا، ولد الناس من 39 سنة الفوق. اللي راه مهتم بهذه الاخت هذه يكون من 39 سنة الفوق. بقينا شي راجل معقول، لان هذه السيدة بانت لي معقولة وتستاهل، صراحة سيد الرجال، هذا هو الواقع. الحاج، الله يعطيك. الا كان شي اخ معقول من 39 سنة الفوق، رضوان شكرا خويا، من 39 سنة الفوق يكتب لي في التعليق. نشوفوا الناس اللي من 39 سنة الفوق اشنو هما المواصفات والشروط. اختي، عندك شي شروط، شي مواصفات، شي داك؟ كما كاع كان البنات كيتمناو واحد يكون ولد الناس وصافي، ولد الناس ما عنده حتى بليه بطبيعة الحال، واللي الا كتب الله يعني ضروري يكون مزيان مع وليداتي ومعايا. واخا، وانت المدينة فين؟ اش مدينه؟ انا مراكش. مراكش، تحية الناس ديال مراكش. الاصل ديالي وجديه، الاصل وجديه، ساكنة مع الوالدة في مراكش. وجديه في مراكش، ما شاء الله، متشرفين اختي، مرحبا بك. واخا، الا كان شي اخ من 39 سنة الفوق يكتب لي تعليق، اللي مهتم بسعاد يكتب لي تعليق نطلعو. شكون اللي مهتم بهاد الاخت هادي، بغاها في المعقول؟ ما شاء الله، الله يعز الوجاده، قالت لك واحد السيدة الله يعز الوجاده. ما شاء الله. بارك الله فيك. الوجاده الله يعمر هذا. بارك الله فيك، الله يكبر الناس بك. ديال وجده، ما شاء الله، ما شاء الله عليهم. شكراً ناصر لكم. خويا، راني صيفط لك ال guest ديالك. الا كان شي اخ مهتم من 39 سنة الفوق، نشوفوا هذا السيد قال لي انا. طلع اخويا انيس، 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 كلشي كيقول لي هاد السيدة مقبوله، ظريفه، ما عرفتش درتي ليهم. الله يعطيكم الخير، والله الا شكرا لكم، الله يكبر بكم. ولكن كلشي كيشكرك. الله يكبر بكم، الله يعطيكم الخير كاملين، شكرا لكم بزاف. وهذا هو الواقع، انت تستاهلي، باينة بنت الناس. الجنة، تستاهل الجنة، الله يعطيك الخير. السلام عليكم سي موسى، سي موسى. شكرا لكم بزاف، الله يخليك. حيد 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 لي زياد، حيد لي زياد، حيد لي زياد. مبروك عواشرك السي الفقي. الله يحفظك سيدي موسى، الله يكبر بك، شكرا لك. انا بعدا كنشكرك على البارح مع ديك الانسانه، بكل صراحة الله ينورك والله يفتح لك بيبان الخير. انا والله العظيم الا بكيت معاها، و اش غادي نقول لك، الله يعطيك الجنة اللي عزيزه عند الله، هذا هو اللي غادي نقول لك، الله يعطيك الجنة اللي عزيزه عند الله. امين لنا وليكم جميع بصراحة. المسلمين. يعطيك الجنة اللي عزيزه عند الله، لانك واحد الانسان بكل صراحة البارح انا والله العظيم الى شعري وقف البارح، وان شاء الله راك من الناس يعني اللي ما عمر سيدي ربي غادي يخيبك، ماشي غير على هذا التعامل اللي كتعامل ولا هذا، وكما قلتي ما يهمكش، بكل صراحة ما يهمكش دوك الناس اللي تيخسروا، ما يهموكش. والله العظيم بالله ما يهموكش. شكرا لكم بزاف. ما هذاك تيمثل راسو، تيمثل راسو. فعلا فعلا. الله يعطيك الجنه، ديما انا هذه هي الهضرة ديالي، الله يعطيك الجنة اللي عزيزه عند الله. لنا وليك اخويا وجميع المسلمين. بكل اخويا صراحه. اللهم امين اخويا. والله الله يحفظك العظيم. اخويا، شكرا. شكرا شكرا بزاف. مرحبا السي الفقي، انا مطلق، عندي ثلاثة وليدات والحمد لله، حمد الله وشكرته، يعني نخلي لهم الرصيد ديالهم وهذا المصروف ديالهم وهذا. كانت الاخت كما قالت يعني نتعاونوا فيما يعني مرحبا. شحال في عمرك السي موسى؟ 56. 56 سنه، اييه. اش بالك اختي كريمة؟ شنو والله ما عرفت. لكن انا راه عندي اختيار. وليدات، راه قلت لك داك الشيء، عندي وليدات يعني خاصني شي واحد اللي يعاونني عليهم. كداك هو تبلوكا بعدا. مشى ليا لكم مشى لك ال réseau. عندي اتصال ومشى ليا ما سمعتهاش بكل صراحة. عاودي لي اش قلتي يا اختي؟ قلت لك انا راه عندي وليدات، انا يعني عندي ثمره كان يعني خاصني شي واحد اللي يعاونني عليهم، انا قاده بهم كنخدم على راسي باش نكون معاهم، ولكن ماذا بيا شي واحد اللي يعني تا هو يكون شوية ميسور باش تعاونوا انا وياه على الزمان وعليهم، راك عرفتي. والله يجيب لك اختي بكل صراحه. انا المهم انا هادشي اللي كاين عندي، انا ما كنتفلا ما والو، انا الصراحة انا ليا الشرف على العمل اللي دار البارح، هذا هو l'essentiel، هذا هو الله اللي يحفظك اخويا موسى، وشرف ليا والله السي موسى، لا شرف ليا، الله يكبر بك. والله العظيم بالله، والله سيدي لا راك فوق راسنا، بالله الا فوق الله راسنا، يحفظك، وتحية لك من هذا المنبر هذا وفي هذه العواشر. هذا من تواضعكم. أنا الله يحفظكم، الله يحفظكم. بارك الله فيك، وانا معاك لقيتي ولا هذا. انا درت لك abonné، والله سيدي لا راك في البال وراك في القائمة الاولى. الله يحفظك السي موسى، بارك بارك الله الله فيك، الله يخلي لك الله وليداتك ينورك ديما، خويا. الله يخلي حفظك لك الله ورعاك. والديك.